هذا بغيت نهضر نيابة على كاع اليوتيوبر ديال، plutôt ماشي اليوتيوبر، بغيت نهضر نيابة على افتح الأداة. على l'audience، على ال public ولا على les téléspectateurs ديال اليوتيوب، على المشاهدين ديال اليوتيوب. دابا هادي واحد النداء ليك اخويا فلوسي بالدارجه، الله يرحم باك، بركة عليك اخويا، صافي، الله يرحم لك الوالدين اخويا، بركه، راه ما عرفناش اش كتقول ولا علاش ولا حتى حاجه. راه من نهار خرجتي اليوتيوب اليوم ما عمر عقلنا نفعتينا بشي حاجه. هادشي دابا انا راه تنقرا لك غير les commentaires ديال الفيسبوك اللي تيكتبوا عليك في الفيسبوك، فهمتي؟ راه كتخرج وكتهلل وكدير بحال راه كتقول شي حاجة اللي مهمة، وانت راه ما كتقول والو اصاحبي، والله ما كتقول شي حاجة. انا بعدا باش نقولها، دير داك الديكور ديال الكتوبه موراك، عرفتي؟ ديما صاحبي à chaque fois كنحاول ندخل الفيديو ديالك vraiment ونعطيك وقت ونسمع شنو كتقول، كنخرج déçu، كنخرج غدرتيني، فهمتي؟ انت داير راسك بلي راه sérieux وبلي راه كتبع عنوان sérieux ولا راه تهضر على شي موضوع اللي sérieux، كتقول ما كتقول والو فيها صاحبي، تقول غير العناوين وغير التخربيق وما كاينش. عرفت اخويا شي حاجة جالس دخلنا عليك بالله دابا هذا في ميريكان وجالس كيعاود لنا على البيض في المغرب. واش كاين ما يدار في ميريكان صاحبنا كاع قداك، ما كاين ما يدار، كصحابينا حنايا في المغرب غير طرا شي حاجة تخرج انت تشرحها لينا صاحبي. حنا دابا عايشين هنايا ونبقاو نتسناوك انت تقول لنا اشنو البورصة اللي مزيانه وشنو الاستثمار اللي مزيان في المغرب، واش من فوقاش تشري العقار في المغرب فوقاش لا، راه حنا اللي نقولوا لك اصاحبي على البيض علاش طلع علاش نزل. واش صاحبي حيت النص في الشعب المغربي كيتفرج فيك كتلقاهم كيقولوا راه what the fuck دابا هذا في ميريكان ومزال قبو يبدا يجي شعل بحال هكا وبدا يهضر على البيض وعلى فرينه وعلى وشنو هذا المستثمر قال لك وداك الشيء ديال ال finance. دابا هذا finance دخلنا عليك بالله ما احترمتي حتى هذا ال titre ديال ال finance. عرفتي شنو كتعني finance اصاحبي؟ finance قداش انت قلتي زعما راك غديرها بالدارجة، دابا هذه هي ال finance بالدارجة. تبقى تهضر على غلاء الاسعار، غلاء البيض ماشي سبب انخفاض البيض و les miniatures وارتفاع المحروقات. Calm down اخي، الله يرحمك الوالدين، راه والله زعما الا عينا، واش فهمتي؟ راه شحال من عام وانت داير بحال كدير شي حاجة، اخويا بارك علينا، الله يستر عليك، الله يرحم الوالدين، بارك علينا اخويا، ما تيسر درتيه، فهمتي؟ هضرتي وخرجتي وما كتقول والو، واش فهمتيني ولا ما فهمتينيش؟ ما كتقول والو. قال لك هنايا حل المشكل الصحة، تدخل غادي تلقاه غير خربق. ها انت نشوف اش نقولوا. المغرب الا قلتي شي حاجة ايجابية، المغرب دا كاس العالم في قل من 20 سنة تزليجي، ما خصكش تفرح. وقعوا استثمارات مزيانه في المغرب تزليجي، السياحة وصلت لارقام قياسية وكاين ناس اللي كيربحوا فلوس فيها في المغرب تزليجي، المستشفيات العمومية فيها مشاكل، التعليم فيه مشاكل وخاصنا الحل، انت خائن. الفساد منتشر في المغرب وخاصنا نحيدوه، انت خائن. فهمتي ولا ما فهمتيش؟ والو والو والو، الخوا خاوي راه كيكتب لك عنوان وكتدخل كتجي تتلقى غير بحال قرا les commentaires ولا سمع لواحد ثلاثة د الناس كيهضروا في فيسبوك، كيجيو تيقول داكشي اللي كيقولوا تا هما، كيجمعوا ويجي يقول rien de rien. صافي اخويا finance بالدارجة، الله يستر عليك اخويا، انت بعيد على ال finance. ال finance راه titre كبير كيما قلت لك، كبير بزاف. عرفتي شحال من واحد خلعتيه، عرفتي شحال من مغربي دخل ولقى كاتب finance بالدارجة وتتهشر وقال ويلي شكون هو هاد l'expert هذا، هاد le grand financier اللي جاي يطحن مع عباد الله يبدا يشرح لهم ال finance بالدارجة. ساعة انت صاحبي انت ما عندك حتى علاقة بال finance. مرة داكشي ديال تهضر على البورصة ديال كازا ولا ما ديرش البيض في سله وحده والبيتكوين وكنت اخويا الله يرحم باك، والله الا عييتينا اقسم بالله، حيت بزاف كطلع عند هاد التصاور ديال كتخلع، فهمتي؟ وديك ال miniature تندخلو كنلقاو داكشي عندك خاوي اخي، الله يرحم باك بركة صافي. لا publier اخويا في ميريكان، دير فيديوهات بالفيديو بالاخر ب l'anglais و publier عندهم يتفرجوا فيه هما في شي contenu ديالهم، فهمتي؟ دير لهم عاوتاني شوية ديال البلباله واحد 7 سنين ولا عاود تا هما، فهمتي؟ على ما نرجعوا شوية. الله يستاهلك اخويا. عرفتي راه صاحبي، انا بعدا والله اخويا اش غنقول لك، tu me déçois، tu m'as déçu beaucoup de fois، حتى وليتي مديرونجيني. كل مرة كنشوف كنتديرونج اصاحبي، وراه généralement وليت كنسكيبيك في فيسبوك ولا في هذا، راه ما وراه كلشي اغلبية تيسكيب، حيت والله اخويا ما عرفت شكون l'audience، ما عرفت شكون اللي مستافد معاك، زعما اللي كتفيدو ولا c'est que du vide. ما عندك لا معلومات لا والو، كدير نتايا كطير في العناوين، les miniatures، صافي. sinon le contenu ديالك que du blabla et tu le sais، لحقاش راك ماشي مسطي، راك عارف بلي راه غير tu fais semblant، راه ما كدير لا محتوى لا والو، لا معلومات لا والو، غير كدير بحال، فهمتي؟ tu prétends faire la chose، انت ما كديرهاش، حيت كنجيو تنلقاو كاتب finance بالدارجة كدا كداش، كنلقاو miniature في شكل، كنلقاو عنوان في شكل، فاش تندخلو صاحبي تلقاوك انت ماشي في شكل، فهمتي؟ That's it.